الناس المصابين فوق من هاد الكار هذا، كما كتشوفوا كاينين الناس مصابين. كنتمناو انه الناس ديال رجال الاسعاف انهم يسرعوا، ان هاد الحادثة كاين فيها اصابات وغتكون اصابات اللي هي صعيبه، كما هاد السيد هذا اللي الفوق من الرموك، وباقي الناس في الكار، كما كتشوفوا باقي الناس في الكار. المحمديه، يعني كتشوفوا الطريق السيار رابط ما بين المحمديه، يعني كما قلنا، والدار البيضاء، يعني حادث سير خطير يعني. قربوا قدام الطريق، زيد زيد. الطريق ندوز الطريق ولا ما غدور. اذا المشاهدين اللايف في اللحظات مباشرة من مدينة المحمديه، نسال الله السلامه. شوفوا الحالة ديال الكار كيفاش ولات، الحالة ديالو كيفاش ولات. دابا حاليا في اللحظات كنتظروا السيارة الاسعافيه من اجل نقل المصابين. نسال الحالة ديال الكار كيفاش ولات. قرب قرب. نتمنى السلامه، نتمنى السلامه، نسال الله السلامه، نسال الله السلامه، نسال الله السلامه. الحالة مازال باقي في اللحظات، الناس راه مازال. نتمنى من المغاربة انهم يعني بشكل كبير، يعني حاله جد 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 خطيرة مشاهدينا متابعينا. كما قلت معنا استنفار كبير بعيد المكان من طرف الوقاية المدنية وكذلك عناصر الدرك الملكي. الوقاية المدنية يعني تتسارع من اجل تعرض المراحل التي مشاهدينا متابعينا. يعني فيها يعني كامل تقريبا مشى كامل ديالو. الله الله يرحمه، الله يرحمه. كبير في هذا المكان هذا مشاهدينا. انتم كتاخذوا هذا الخبر، يعني مازال كاين النقل ديال المصابين من طرف وكذلك الجميع. الله يجزي فيها الخير، الله يجزي فيها الخير. يعني الصعوبة ديال انه نقل هذه المصابة هذا، كما كتشوفوا مشاهدينا ومتتبعينا الكرام، يعني صعيب انهم باش ينقلوا هذا المصاب هذا، وغالبا تكون عنده كسور. كنتمناو انه ما يكونش عنده شي حاجة اللي هي خايبة. مشاهدينا ومتتبعينا الكرام، مازال المسافرين حاصلين وقلا داخل هذه الحافلة هذه. الآن وصول رجال الإسعاف الثانية لنقل المصابين. كبير ديال كبير ديال المصابين. يعني صعوبة ديال نقل هذا المصاب اللي كان في هذا الجنب هذا اللي دخل فيه هذا الرموك هذا، كما كتشوف. عنده اصابات جد جد بالغة. السيارة الثانية كتلتحق مع المكان. تسير عند هذاك ركشو عند صح. إذا الآن بمساعدة مجموعة ديال الناس والناس ديال رجال الوقاية المدنية، بطبيعة الحال غيتم يعني ربط هذا السيد هذا بذاك باش يهزوه بذاك البياص، بطبيعة الحال باش ما يتحركش، لأنه يقدر يكون عنده كسور، يقدر يكون يعني عنده شي ضربات خايبين. كما كتشوفوا يعني حنكة ديال رجال الوقاية المدنية. مشاهدينا ومتتبعينا الكرام، يعني الحمد لله على سلامة. الناس اللي كانوا في الكار والسيد اللي كان في هذا الرموك هذا ما نقدروش نجزموا ونقولوا اشنو وقع بالضبط. بطبيعة الحال كما كتشوفوا ولكن كما قلنا راه كاين اصابات بالغة، يعني كثير من المساجين في الاثناء يعني عندهم اصابات في بعضهم يعني صحة جيدة، ولكن في الوقت عندنا ثياب ضمخره، عندنا يعني لم تقريبا قدام ديالو، فعملية ديال الانقاذ تكون دقيقة وكاين صعوبة، كاين صعوبة، انتم كتلاحظوا كاين ناس قدام شوية، صافي صافي. شوف خليه واقف، خليه واقف، خليه واقف، خليه واقف. لا حوادث، لا لا هو الله وراني هبط واحد شوية، هبط واحد شوية. صافي، خير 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 خير. رجعت marche arrière، الرموك كان تابعها، شافها راجعه للطريق ديال الدار البيضاء ويوقف، هو هي باش دخل فيها والكار كان موراه وين تبعوه يتخرب. تكتشف في الكار، يعني واش بغينا نعرفوا بلي دخل فيكم يعني دخل الرموك، يعني كيفاش واش الاحساس ديالكم، يعني واش ما عندكم الخلعة، ما عندكم باش تعرفوا؟ ايوا واش غادي نديروا هادشي اللي قسم الله مع الانسان ما غادي يدير. بالنسبة للكار واش كان غادي بسرعة ولا كان غادي غير بشوية؟ لا الكار كون ما كانش مول الشيفور ما كانش معلم كاع ما يدير بحال هكذا، راه قلبو كامل. وبالنسبة للرموك اخويا العزيز كيفاش جا، كيفاش تقلب بالطريقة؟ الرموك راه كان هرب على الطوموبيله، راه هذيك الطوموبيله ويتقلب. جاي من الرباط غادي لكازا ولا الصويره. يعني السيارة اللي كانت راجعه ب marche arrière اللي دارت هاد الكارثة هادي؟ هي اللي دارت هاد الكارثة كاملة. كي كان غادي مور الرموك كان غادي بشوية؟ كان مور الرموك حتى هو غادي تابع ديك مول الطوموبيله غادي في طريق مراكش، اللي شاف هي غادي لطريق الدار البيضاء بحال هكذا فرانه ويدخل فيها في الجنب ويدخل لهاد الطريق هادي، الكار كان تابعو وهي فين بقى اصطدام. يعني كار شيفور ماهر وراه وفيات كثيرة كاينه هنا. لا ما كاين حتى شي وفيات. لا كون ما كان كنا لولا ما كانش الشيفور قام بالواجب ديالو غادي يكون كثر من هاد تقريبا واحد التخص تقريبا شي 5 الاشخاص ولا 6. كنا راك عارف كنا غاديين حتى كنحسوا راسنا الدنيا دارت بينا ما بقينا عارفين حتى حاجة والله اخويا. كنت ناعس يلاه فقت غير الدنيا كدور بيا كنقول كيفاش اخوتي الله يشافي هاد الناس هادو. خويا فاس. تجي من فاس؟ غادي نطلع لكازا؟ الكازا ان شاء الله وما كتبش الله يشافي هاد الناس. تقاس في الكار هذا. تقاس شي جيتي 3 الناس واحد ما كاينش الوفيات الحمد لله. لا الحمد لله ما توقعش شي وفيات كاع. الحمد لله. اللهم لك الحمد. هادشي اخويا انا اش نقول لك، انا دابا مخلوع ما عندي ما نقول بصراحة والله. كيفاش؟ مخلوع اخويا. شنو وقع؟ اخويا الكار دار départ من الرباط صافي اخويا. حتى وصلنا اخويا وقعت الواقعة، هذا ما كان. ما حسيتيش كيفاش وقعت؟ اخويا انا حتى كيبان لي الكاميو قدامنا، هادشي اللي بان لي. كاميو ضرب فينا ولا ما عرفتش، الله اعلم اخويا. شحال من واحد تقاس؟ شحال من واحد؟ ثلاثة ولا أربعة، المهم غالبا يكونوا أربعة، المهم أنا اللي بان لي. شحال من ربعه؟